احس حقتك كانت تسليكيه. حسيت مجامله يا هو. حسيت اللي يلا ايش تبغى عرفت النظام ذا. طب اجل نط الموضوع لعبه. لا خلي شوف عبد الله ما رد عليه الحين. طيب عبد الله، نعم. انت كنت متابع للبرنامج ولا يعني شفت الان التقرير بس؟ بس شفت التقرير. يعني ما شفت البرنامج اول. شفت قلت لك انا واضحه. طب ما كذب هو شاف من نبرات صوته المنبثقه من الداخل انها تسليكيه. طيب هو اسمه عبد الله عشان كذا ما كتب ما كذب هو بالفعل شافه في التقرير صح؟ ايوه. يعني انا سالته هل شفت البرنامج؟ هو شافه في التقرير. خلاص خذ من عبد الله. خلاص احنا اسفين حقك علينا. عزوز كمل مع عبد الله. خذ وش يبغى من برامج. يلا طلبات، قول له طلبات ايش تبغى.